بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. سبحان الله. أصحاب الجنة هم الفائزون. سبحان الله. سبحان الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. سبحان الله. سبحان الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس. سبحان الله. سبحان الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو. سبحان الله. لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة. هو الرحمن الرحيم. سبحان الله. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن. سبحان الله. سبحان الله. ما شاء الله. الله. لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. الله.
Subhanallah, mashallah. سبحان الله عما يشركون سبحان الله. الله. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى سبحان الله. سبحان الله. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم